السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكون أموركم بأحسن الأحوال. مرحبا بكم في القناة Le Panier de Sima. يوم جديد وفيديو جديد. الفيديو تاع اليوم هو un bon plan، surtout بالنسبة للناس اللي يحبوا يديروا الاقتصاد. يعني y a pas mal de ناس كتبعني في اليوتيوب كتحب هاد le genre تاع les vidéos. Donc اليوم كيما نقولوا درت بخاطركم ودرت يعني كنوري لكم le bon plan اللي كنت وجدتو، يعني ما كتبش لانه ما لقيتش les produits اللي كنت نحوس عليهم في Auchan، ولكن كن partager معكم quand même هاد la vidéo كهكذاك باش يكون عندكم les idées على يعني المنتجات اللي قادرين نشروهم ويستقاموا لنا كيما نقولوا باطل. انا كي نقول لك يستقاموا لنا باطل، نعقبوا عليهم les bons de réduction ونديروا عليهم les remboursements في les applications. راح نقول لكم كامل وين تلقاو les bons de réduction وين تلقاو les applications. Donc اول حاجة كنت نحوسها هو le mur تاع الحوايج اللي كنتو شفتو الكارطه تاعو، يعني la réduction تاعها. Malheureusement انا ما لقيتوش، ولكن راح نشرح كامل مليح يعني au milieu de la vidéo راح نحط لكم كامل يعني les promotions مع les remboursements. Même كاين des produits يعني ما فيهمش des promos، يعني قادرين تشروهم كيم كارفور كيم لوكلير كامل les magasins. يعني كنوري لكم، وثاني نوري لكم quelques bons de réduction اللي لقيتهم. كيما راكم تشوفوا هنا décolore Stop، لقيت un bon de réduction تاع 1 اورو، وهاد le bon de réduction قادرين تلقاوه في le site تاع La Belle Adresse ولا في le livret تاع La Belle Adresse اللي وصل لكم للدار. راح نشرح لكم كامل يعني ان شاء الله ب le détail. يعني كما راكم تشوفوا كاين le bon de réduction وهنا كاين les remboursements ثاني في les applications. Donc هذا بالنسبة les rayons تاع la lessive. اكيد le bon de réduction ترفدو يعني شحال حبيتو. كما راكم تشوفوا هنايا كاين ثاني un bon de réduction تاع 50 سنتيم، ولكن للاسف انا ما لقيتوش، يعني كانت خلاص على les chips هذه bio، للاسف ما لقيتهمش. المهم donc كما راكم تشوفوا راح نوري لكم واش كاين les remboursements. راح نبداو ب le mur هذا تاع الحوايج اللي راهو en promotion في Auchan، زوج واحد باطل، يعني الثلاثة كاملين يستقامنا ب9.90 اورو. وهنايا كاين remboursement في l'application تاع Shopmium، يعني كي نشرو في l'application كي نشرو زوج خضوره. انا ما شريتش، وعلاش ما شريتش؟ لانه ما كانش زوج خضوره، يعني كنت حابة كنشري زوج خضوره وواحد كحل باش كنقدر ندير le remboursement في le site mobile تاع La Belle Adresse وندير le remboursement في l'application Shopmium، ولكن للاسف يعني ما لقيتش. وثاني كاين le bon de réduction في le site تاع La Belle Adresse، يعني من قبل ما نروحو لل magasin كان imprimer و le bon de réduction. كاين bon de réduction تاع 2 اورو على هذاك الخضر، وكاين bon de réduction تاع 1.50 اورو على هذا الكحل. Donc هذا هو le catalogue اللي فيه la promotion تاع le mur تاع الحوايج. وهذا la promotion ان شاء الله راح تخلص يعني le 3 ديسمبر، نهار 3. J'espère كتلقاو الخضر هذا هو اللي كاين bon de réduction تاعو في le site تاع La Belle Adresse، وكاين le remboursement تاع 50% كي نشرو زوج بيدونات هذوما في l'application تاع Shopmium. واللي عنده le livret تاع La Belle Adresse كيوصلكم ها كيما راكم تشوفوا 2 اورو على هاد le produit. هنايا درت le remboursement تاع Shopmium، هاد le remboursement كيشرو le زوج وانا ما لقيتوش في le magasin. وثاني كنقدروا نديرو un remboursement تاع 2 اورو في le site mobile تاع La Belle Adresse، يعني حيستقام لنا باطل. Donc le décolore Stop عنده 5.09 اورو. هنا كيما كنت وريت لكم لقيت un bon de réduction تاع 1 اورو في le rayon، ولا كتقدروا ت imprimer و هنايا un bon de réduction تاع 1.20 اورو في site La Belle Adresse، ولا هذا كما راكم تشوفوا 1.50 اورو في le site. Non، هذا في le livret، هذا هو في le site، والاخر في le livret تاع La Belle Adresse. هنا قادرين نديرو le remboursement. تاع 1,20 euro في le site mobile تاع La Belle Adresse، ونديرو remboursement تاع 1 euro في Feedall، وثاني un remboursement تاع 1 euro في flash code. هاي تقام لكم في الاخر غير ب quelques centimes. بالنسبة La Belle Adresse و Shopmium، هو من الاستحسن كديروا le remboursement في La Belle Adresse، ومن بعد تستناو يومين ولا 3 ايام كديروا le remboursement في l'application تاع Shopmium. بالنسبة للناس اللي ما عندهاش l'application ولا ماهيش عارفه شنو هي l'application تاع Shopmium، نخلي لكم le lien en barre d'infos. هذا بالنسبة لل persil، donc ثمن تاعو 1.07، وانايا لقيت un bon de réduction تاع 40 سنتيم. ما وريتوش بالك في la vidéo، ولكن لقيت bon de réduction تاع 40 سنتيم. هذا هو في le site، عفوا، le bon de réduction هذا كتلقاوه في le rayon تاع 40 سنتيم، وكديروا le remboursement تاع 40 سنتيم في Feedall، وثاني 40 سنتيم في flash promo. يعني au final راح يستقام لكم كامل يعني باطل. بالنسبة للناس اللي ما عارفاش شنو هي les applications، اذا حبيتو كنديروا live وكنشرحوا، يعني كيكون سؤال جواب باش تفهموا. وبالنسبة les chips، كما راكم تشوفوا، تقريبا الثمن تاعو 2 اورو. انا ما لقيتش هذاك le bon de réduction، ولكن نتوما يمكن كتلقاو les bons de réduction في les rayons، peut-être نلقاه في كارفور تاع 50 سنتيم. وثاني كديروا le remboursement تاع 50 سنتيم في Feedall و 50 سنتيم في flash code، يعني حستقام لكم غير بشي 40 سنتيم. وثاني كيما راكم تشوفوا chips bio، يعني ça permet en fait de goûter des autres goûts. وبالنسبة la lessive Ariel، هنا الثمن تاعها هي 3.99 euro. Bien sûr هنايا يعني البيدون صغير، جاب ربي بدون صغير لانه كيكون ارخص من الكبير. وهنا قادرين تامبريميو bon de réduction تاع 1.50 euro في ال site Envie de Plus. جاب ربي le bon de réduction تخلص، ولكن في بداية الشهر حيحطوا des bons de réduction، لازم كتفيريفيو. وهنا قادرين ديروا remboursement تاع 1.50 euro في l'application Coupon Network مع بونوس تاع 70 75 سنتيم، وثاني كديروا un remboursement تاع 1.50 euro في l'application Coty. يعني في الاخر حيبقى لكم هذا باطل، و bien sûr كيكون عندكم شوية تاع الربح. بالنسبة لهاد ال dentifrice كيدير 1.42 euro. هنايا قادرين تامبريميو un bon de réduction تاع 6 سنتيم في l'application، non، في le site تاع La Belle Adresse، وثاني ديروا un remboursement تاع 60 سنتيم في l'application تاع le site mobile تاع La Belle Adresse. يعني في الاخر هاد le dentifrice راح يستقام لكم غير ب20 ولا 25 سنتيم. هذا هو le remboursement تاع 60 سنتيم بالنسبة La Belle Adresse. وراح نوري لكم ثاني le bloc Bref WC، ولكن انا في نظري في Auchan كيكون، donc كاين K2R. بعد نكمل الكلمه. K2R كيما راكم تشوفوا 2.59 اورو، وهنا قادرين تامبريميو un bon de réduction في le site تاع La Belle Adresse، وثاني كديروا ولا هذا 1 euro يعني تاع livret تاع La Belle Adresse، ولا تامبريميو 1 euro من le site تاع La Belle Adresse ثاني، وهنا ديروا remboursement تاع 1 euro في le site mobile تاع La Belle Adresse و 40% في l'application تاع Shopmium. وشنو كلازم كتبداو ديما ب La Belle Adresse، تسناو شي يومين ومن بعد تديروا في Shopmium. هنا les blocs Bref WC كان 1.59 euro. هنا تامبريميو un bon de réduction تاع 50 سنتيم في le site mobile تاع La Belle Adresse، ومن بعد كديروا un remboursement تاع 1 euro ثاني في le site mobile تاع La Belle Adresse. تامبريميو في le site normal وديروا remboursement في le site mobile تاع La Belle Adresse، يعني حستقام لكم غير ب 9 سنتيم. منتوجات كامل اللي ذكرتهم راح تشروهم كاملين رخاص، ويعني ما كاش les promos، كاين غير في Lumière تاع الحوايج، هذا ما كان. وهنا بغيت نوري لكم هذا le livret تاع La Belle Adresse اللي وصلني. هذا هو le livret، مانيش عارفه اذا وصلكم نتوما. لازم كتسجلوا في le site تاع La Belle Adresse وتكتبوا العنوان تاعكم، الاسم تاعكم والعنوان تاعكم، باش يوصل لكم للدار. انا وشنو قلبتو لانه كان les informations تاعي على le coupon، يعني à chaque coupon كيكون اسمه اللقب. ما يكونش العنوان، يكون غير اسم اللقب. المهم كما راكم تشوفوا انا كانوا هذو هما les bons de réduction، ولكن نتوما اذا حبيتو اذا ما عندكمش هذا حبيتو تامبريميو كتامبريميوه. كنت نهضر برك على Auchan، قلت يعني شوية غالي على كارفور، انا كيجيني Auchan غالي على كارفور. وصلت لاخر الفيديو، اذا كان عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime، واذا كان عندكم اي سؤال ولا اي تعليق دخلوه لي في les commentaires. وشنو ثاني واذا حبيتو كنديروا live وكنشرحوا فيها les applications كامل، خلوا لي les commentaires. المهم خلوا لي اذا كنتو بزاف يعني كطلبوا le live كنديروا، ماشي مشكل. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، راح نخلي لكم Shopmium وال code parrainage باش تكون عندكم des Kinder gratuits. تهلاو في رواحتكم و à la prochaine vidéo. ما تنسونيش ب j'aime وما تنسونيش بالتعليقات. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.